مين يا حاج؟ انتخب انت عايزه ترشحي مين؟ انت قدامك اثنين السيسي وحمدين صباحي، هتنتخبي مين فيهم؟ يا جماعه بتجيبوني انا، مش عارفني اي واحد. طب انت مين مين قال مين قال لك تنتخبي؟ مين اللي قال لي؟ اه هم قالوا احنا بننتخب ونروح انتخب. ايوه مين مين دول؟ مين دول؟ مين اللي مين دول اللي قالوا؟ مين دول؟ منى بنا ماما. انت جايه ليه؟ السبب انت جايه؟ عشان ايه؟ عشان ايه؟ عشان ايه؟ عشان البلد حاجه يسر.